دافئ وراقب ما يحدث لجسمك. معقول يا دكتور؟ معقولة ونص وعن تجربة، وتابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين الجدد، معكم الدكتور فراس العلي، احييكم اينما كنتم. وفي حلقة اليوم نتعرف على 10 اسباب تخليك ما تترك شرب الماء الدافئ قبل النوم، واعرفك واعلمك طريقة الشرب المياه الدافئة بطريقة صحيحة قبل النوم. في الحلقتين السابقتين تطرقت لظاهرة اجتماعية وهي ظاهرة الطلاق، والتي تؤثر على الصحة النفسية والجسدية لجميع أفراد الأسرة، وسميت هاي الحلقتين بما معناه خرابة البيوت أو هدامة البيوت، وهي الشخصية السامة التي تخترق البيوت للأسف وتعمل على تدمير الأسرة وتشتيتها. يمكنك مشاهدة هذه الحلقتين المهمتين لكي تتعرف على هذه الشخصية السامة بدون ما أنت تعلم، موجودة على القناة. اليوم نتعرف على 10 أسباب تخليك تشرب المياه الدافئة قبل النوم. طب كلنا نعرف دور المياه في صحة الإنسان. طبعا الكثير منا يعاني من مضاعفات كثيرة بعد المشاكل الصحية التي عانينا منها آخر سنتين، والكثير يسأل دكتور شلون نرجع صحتنا إلى وضعها الطبيعي على الأقل قبل ما أصبنا بأمراض مختلفة بين قوسين، وانتم فاهمين عن ماذا أتكلم. يجب علينا النقطة الأولى هو تنظيف الجسم. طب شلون احنا ننظف الجسم بطريقة سهلة وصحية ومجانية؟ عبر شربنا للمياه بكميات كافية، وخاصة المياه الدافئة. وخلنا ندخل بال10 أسباب ليش انت لازم تشرب الماء الدافئ. أول نقطة اللي هي تحسين الهضم. شرب المياه الدافئة يساعد على تحسين الهضم. زين، إذا حسنا احنا الهضم ماذا يحدث؟ يحدث انه ما يصير عند ناس كثير يعانون من الامساك. نتخلص من الامساك، نتخلص من التشنجات هذه الكثيرة العضلية التي تصيبنا. هذا يؤدينا الى النقطة الثانية. ما هي النقطة الثانية؟ هي طرد وازالة السموم من الجسم وتنظيف الجسم منها. نطرد السموم من جسمنا عبر شربنا للماء، لأن الماء يقوم بتنظيف مثل ما ذكرت الجهاز الهضمي، وهذا كله يؤدي إلى تحسين حالتنا الصحية. طيب، والنقطة الثالثة، إذا قمنا بجميع هذه الأمور، أول نقطتين، نحسن عمل ونحفز عمل الدورة الدموية. وإذا حسنا عمل الدورة الدموية يساعد على وصول أكبر كمية من الأكسجين المحمل مع الدم إلى جميع أجهزة جسمنا، وخاصة الجهاز العصبي المخ. وعندما يصل المخ الكمية الكافية فهو يصل المخ الكمية الكافية من الدم، ومعاه محمل أيضا الأكسجين، فالمخ يرتاح ويصير يصدر الأوامر الصحيحة لجميع أعضاء جسمنا. طيب شلون نحسن هذه الماء الدافئ؟ شلون تحسن وصول الدم لجميع الأجهزة؟ عبر توسعة الشرايين، وهذا يؤدي، والأوعية الدموية بشكل عام، يؤدي إلى تحسين تدفق الدم بشكل انسيابي، وهذا أيضا يساعد على تخفيف من زيادة لزوجة الدم. خلنا ننتقل إلى النقطة الرابعة. طبعا قبل ما ننتقل للنقطة الرابعة، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وشاركوا هذه الفيديوهات لكي تصل لأكبر عدد ممكن الناس، لكي يتخلصوا من مشاكل طبية كثيرة. ولا تبخل علينا باللايك الجميل، وأكون شاكر لكم. النقطة الرابعة هي تخفيف آلام المفاصل. طبعا هذا أنا من تجربتي، شرب الماء الدافئ يساعد على مو بس تخفيف من آلام المفاصل، يساعدك على ليونة العظام والمفاصل، تحس إنه حركتك صارت أسهل. النقطة الخامسة هي تحفيز التمثيل الغذائي، يعني يحسن عمل جسدك، وخاصة من ناحية حرق الدهون. أنا هذه الطريقة أستعملها في برنامجي لتخفيف الوزن وحرق الدهون بشكل يومي. هذا يساعدني قدر الإمكان على التخلص من الدهون، لأن هدف برنامجي هو التخلص من الدهون، حرق الدهون، خسارة الدهون، وليس خسارة الصحة والكتلة العضلية
وإضرار بالجسم. فأرجو الانتباه لهذه النقطة. النقطة السادسة تخفيف الاحتقان. تخفيف الاحتقان، إذا عندك احتقان بالحلق بالأنف، هذا يساعد على تخفيف الاحتقان وأيضا يطرد السموم. النقطة السابعة إذا أنا ما خربطت، تهدئة الجهاز العصبي. إذا قمنا بتهدئة الجهاز العصبي يقوم الجسم بعمله على أفضل وجه، وينطينا النقطة الثامنة وهي استرخاء الجسم ونومنا بشكل عميق. النوم يلعب دور مهم جدا في صحة الإنسان. إذا نمنا بطريقة صحيحة وبشكل عميق، هذا يؤدي إلى تنظيم عمليات حيوية في جسمنا، وخاصة في إفراز الهرمونات. النقطة التاسعة يساعد على زيادة صحة الشعر. يعني الناس اللي تعاني من سقوط الشعر، هسه احنا تأذينا كلنا من بعد الوباء اللي صبنا به، فكثير من الأعراض يعاني منها الناس، ويسأل الدكتور ما هي الخطوة للتخلص من هذه الأعراض. الخطوة الأولى هي تنظيف الجسم بطريقة كما ذكرتها سهلة وبسيطة ومجانية، عن طريق شرب المياه الدافئة، لنقوم بإعادة الجسم لوضعه الطبيعي. النقطة العاشرة والأخيرة ترطيب البشرة. ينطي البشرة مظهر جيد، يساعد على إعطاء البشرة منظر صحي، منظر جميل، وهذا يعني خاصة يعني الكثير لأخواتنا السيدات. طيب دكتور، شلون نشرب الماء بطريقة صحيحة؟ كيفية شرب الماء الدافئ بطريقة صحيحة. يمكنك البدء بطريقة تدريجية. إذا أنت ما متعود على شرب المياه الدافئة، يمكنك البدء ب 100 ملي، بعدها تزيدها إلى 200 ملي. أنا تقريبا أشرب نص لتر من المياه الدافئة قبل النوم. طيب المي لازم ما تكون هذه المياه ساخنة جدا، يعني مثل ما تشرب الشاي الدافئ. طبعا هذه المياه تكون بدون إضافة أي نوع من أنواع الليمون أو الأشياء الأخرى، فقط مياه دافئة تشربها قبل النوم، ولكن حسب إمكانياتك وحسب قدرتك على استيعاب هذه الكمية. وبعد أسبوع راح تشوف تغيرات كثيرة جدا في جسمك. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.